حزن خمسي مس بيت السبي مس ولدي مستو ولدي زمصو لي حسي أبا إسكمنا أمونغو تريفة عليك سبلوك غيرني دس سلام كمي حديركم كمي وعلكم كمي يمشيكم ببساعة بقازاترهم أما العالم اتركوا خورات تخاتلتي نايفر يوتيوب أنا زغير مسكن سلامية كمتي سلام زلخو سلام تكونوا ناتمنكو مباركة سنايد معنت أديانا ويكعات حستنا دمو بناي ليلنا عليكس كوينو جين دمو أمونغو زيت قرقرت حفتنا اللاموني اسكي تي فيديو بحد خوينا نسمع يومو نشتي حساب كني بقينا مالتي خورات حواتي سنايت انحيت يمني لكم كالي كله ناي بيت السبي تسعنو ناي تزلوكم زلخو بعدي تودي زلو تسعنو كل نجر قديفة تسأمني موكيد صراحة زلخو نزي تفكروا من معرخ ندي كبير مخانو تفلتيهم ولديك عقديت ناي مزوعة ودي ناي مزوعة سبسل الزنبرة ناي مزوعة مست ناي مزوعة ودي يخت نبري إلومني أنا خعاولة دا ناي مزوعة يخون مبر مزي فكروخ نبر يدلني زي جبنيو مزي فكروخ نبر يدلن مزي فكرة إياك نبر زدلي مبالي جبنيو حزن خمسي مس بيت السبي مس ولدي مستو ولدي زمصو لي حسي أبا إسكمنا أمونغو تريفة عليك سبلوك غيرني دسي لكم فقرة يردوكم انديو خمينكم تردو نسخهم انت عيني سواتهم بقى تصرفي زلفا قال نسب داون مقبار راح عليك سبع الحدار مخانو عليك سبيتكم زلتنا فلتكوك يعني كل زقورو زلخو قن فقرو خين ان انت خقبر حدا قزيسي بمفكاركم حقوسات زي تخون القزي يلا أنا حقوست خيني إيه أفكر خين مبر حقوستي مصلكم حضرني عندما تفتح قال لي سواء كمس عميقم تقرمو ما يسوي مالتي مس بيت السبي مس تحسية مس كله بقى فحب لكم من عدسي ولكم كورات حواتي بطعمي زقر من زحزنني ومخنياتو أمونغو مفقرات مئتاو كبيديو حد نقر قال أي نقر اللي كسب فقرنيا مهلاو تفلت إخي مالتيو جين دمو نافلتكي ناوزي هواتي زيك تأتي اندعي برانك خوون كوا تسفاي قبرنا لكم نافلتكي ناب حدار زلو هواتي زلو انت خيلكي قدني خي بلوك كتوبهاوي ويكعا زي مرددا خمس مالتي زنبيتي سلازي لبيلكي حساو اللخو لكي فاتي استي نقص الكورات بيتسب سكو إيش موالو أم بموالو نوع المسلي أنا أقول كفكر مسلي كزارة مسلي فقريت قلت مسلي جن مزي فكر خنا بر مسلي بالليل ولدنا جن قالي عبي كفقري أمزولو مخنياتو بأعتم الجزية مخبرتي قال يوم بتعمي يوم قال زخورو ناي مسوا عسو خون كل خعب بتعمي كبيت من شمنا ولدنا ديرو دايلن بايكرو يخلق جن كم مسوا كاب قال فوري عبي هناتو فور سمعتي من كنت قوري تخيلن كنت قيري تخيلن كنت سمعي تخيلن يخابك حزقن كاو كله أمون قلت رفكم كازي أتجور سي بوش تمزيهم إنبوكس مزيهم نايسي أنت أخذ جور زلخي بس ما أمبلي زلق جسم خريط لقسو لي كاو تصرفني تزلفني بقى تاي مهولكم تا عينة صرفتات يزلو وكنا نقولكم يكيلين ندو نسقدو فود حنقن بوش تمزيهم مسكت مخرون استخولن يركمهم ندحر نجيجا بجيجا تقرب مخينكم دا بخمي خمسكم كابي تحشو نقرني بخمي خمسكم كابي تحشوكم تخلو أنا نقلك اسم فكاري جيجا مخان بعلي فلت إياه إنت زجوركوا كل نجار جيجا مخان بعلي فلت إياه يلي نقلك اسم معرخ ندي فقروا من ورم بعلي فلت إياه إزي نايك تنقرنا يدخلونيهم إزي كلنا فلت كوجن تسميمة كجورو سلز كشنو فصل زي كألكو إتزسمعني كيرا سوي تزلتهم فكاركو إتقدأتكو كم نعاهمكو نعيكو زجدده كم نيلي لكو نعيكو زجدده
ስለዚህ ናፈለጥ كل من تاي تأتي برايلكم هو قالوا برايلكم هو قبيلكم هو صحاب بلوك غيرني ولدي بلوك غيرهم نبيت سبين كلهم تزولكم ذلهم كلهم بلوك غيرني حزن السخن سكال دي أنت أخون كسيكم أجوخ زنبيتي أجوخي مالتيو كل نجر لصبويه نصنع نعكن ممكن يزخي كورات حواتي إذا حفتنا أمونغو فقرات أتي تقرقيرا نابلتنا يا جندمو أمونغو فقرات كتأتي ينوركن زحفتي لب جيركي هينيلكي أستوعيلي فقر عوريو يبهاليو جندمو فقر يتصلليو فقر يعبديو فقر يبهاليو جين ندعي زحفتي لابلب ختم لسق لك يخيل برانك تقول دمو برانك للناس كاو كندزي بليلي عليكسي هيوت مجوات صبق يكون ان زحفتي سلازي ندعي منم قبلكي ايكي لنزام بيتي لابلب ختم لسي عمونغو تقرقير كختنبريه بالكن إنا صباح نجوز زياتهم حدا أكل سلازي خونو نسخي تفلكي ختقاري مالتيو بزخانة جين لو حيوتك تملسي زنبيتي مالتيو اسكي نقص بلوك غيرني لسوي بلن أنا كيد خنقري تقمي ولن كيد خرفوي فوري مسواتي حتتيو هاي تخكل كندخي فوري مسواتي حتتيو جين دومو وعزي خوانس أي خوانني زحافتي مالتيو ليلي channel مالتيو بزيقات آمزي يفوتوك زخورا كندية زي بالبخ تصرحي نقر كواي كوانا غنياتو تواسي يخلو ويكعا فرانك خوون اللو ومبر بزخاني موچخي خبلكي فوتي إنا كورات بيتسب مالتيو أونا تخيدكم لبزحات تتصارفو قلتات اللهم كاد صرف زركب نقري اللي يتمهزي نفاقر بعلنا الوعلنا زقول عزي أنت أبيسا زقول عزي أحمق أكايدات خطوي خوينا بمخري ما نمسك قصة زلو ترديكم نسخاتو ميخم مستياتنا لأنا نسخاتو ميخم لأنا حابنا قرعتنا سلازي أنحنا تدفينا ويكعا أنحنا تتقاقينا أي بخم زي خنت خدلخن إلكم حانات زبل رئيتكم أي فلينا قولكم يفوتي كاو تصرفي من ركب نجر يلين مالتي خورات بيتسب يهن مهين لنا تحلالينا خن كيدلنا الناس سنايك النيات يخون لكم باي